دقيقة دقيقة، اهل الديوانيه، انتم تدرون ب10 ملايين بس راح تقدرون تحجزون وحدتكم السكنية، وكل فيلا بمجمع الاسراء تحتوي على حديقة وجراج خاص. والحلو بمجمع الاسراء نظام البناء افقي وبمساحات مختلفة، 300 متر و250 و200. يلا جايك، دقيقة دقيقة، ترى بعدنا ما مكملين كل شيء. هذا هو الشكل النهائي للمشروع، وراح تتوفر داخل كل وحده سكنية جراج وحديقه ومدارس واماكن ترفيهية وملاعب، وراح يكون داخل المجمع اكبر هايبر ماركت بالديوانيه، واكيد مساحات خضراء واسعة داخل المجمع. والمجمع راح يتكون من ثلاث بوابات ونظام كاميرات مؤمن، يعني security عالي. اهل الديوانيه، راح اكون وياكم اول باول بافتتاح اكبر مجمع سكني بالديوانيه. دقيقة دقيقه، نسيت اقول لكم، ترى اهل الديوانيه يستاهلون.